عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ معكم زرق المفيد جديد. المهم الدراري، مقرش في ال miniature، نديرو مقلب في التليجرام. المهم الدراري، متنسوش تكملوا الفيديو حتى الاخر وتردوا like، comment، subscribe طبعا ما المهم الدراري، دوزو شي مسابقة، خليكم من تحت. المهم الدراري، خليكم بالخير. من مور intro ابو جروف مريحنا، راه ما كتسمعني. المهم ناري طريق حماسي، فين جروف؟ هاني بخير. كي داير؟ كي جات عندك رمضان داكشي؟ الحمد لله. المهم اليوم راك عارف الحلقة اللي معانا. انت اخويا دابا غادي نديرو لك واحد اليوم غادي نديرو لك واحد الاسئلة خاصك تجاوب عليهم كاملين. المهم شنو سميتك؟ سميتي خويا عمر، سمية الحقيقية. فاش كتقرا وشحال في عمرك؟ عندي 12 عام، و قلتي اخر؟ شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ 13 عام. المهم فاش كتقرا؟ سابعة. المهم انا غادي نجي عليك، فين ساكن ومن اصلك؟ فين كتسكن حاليا دابا ومن اصلك؟ طيب، قلت لك. كتسكن في الطاليان. المهم الرجولة، من جاتك السمية باش من جاتك فكرة كيفاش تبدا يوتيوب؟ أول فكرة ديال نشوف بزاف ديال صحابي كيديروا يوتيوب وكنبغي ندير بحالهم. جيجي عليك، ومن جاتك السمية؟ سمية جاتني من عند، شريتها من عند واحد الدري shop. ومن لا، الشرح ديالها شنو هو المعنى ديالها؟ يعني ديالها هي ديال كذا هو موبيكا، موبي بالإنجليزي يقولوا جروف، وأنا قلت ليه، قال لي واش بغيتي سمية بالجروف؟ قلت له واخا. جيجي عليك. المهم جروف، جيجي. المهم جروف، كيفاش كيجيك ال contenu ديالي؟ ناضي ناضي. الله يحفظك لي، راك حتى ناضي وجيجي عليك، تبارك الله عليك. المهم بالرجولة نقول لك واحد الحاجة، ما تقلقش مني. مرحبا خويا. كيف ما قلت لك، في شنو قلت لك دابا؟ قلت لي نقول واحد اليوم ما تقلق مني. المهم اسمعني، انت جابك هنا بحال خويا وراك خويا الصغير. المهم بالرجولة كيجيني انت ما خاصكش دير يوتيوب، صغير عليه، فهمتي؟ خويا صوتي حنين، كيكون ضعيف، كيكون صوتي حنين. صوتك حنين، انت دريه. المهم واش والديك عندهم عادي تصور يوتيوب؟ قلتي عاودي، قلتي. قلت لك مالك صوتك حنين، مالك دريه؟ كحالتك. انا صاحبي راه ضربك صاحبي، تماك صاحبي، بغيتي تبقى لي الدم، تماك صاحبي. صافي، راه خلينا نكملو. المهم الدراري راه كتعصب، ما عرفت، راه عنده عصب. زيد خويا اخر مرة. المهم كيف ما قلت لك، سميتو بالرجوله صوتك، فهمتي، بحال اللي كنقولوا رطب، فهمتي، بحال اللي دابا انت كنت غادا. المهم دابا والديك عارفين دير يوتيوب؟ خليوني، علاش والدي ما يخلوك دير يوتيوب؟ وزعما كما صغير عليه انت. ما كتخرج عينك من الصباح وانت ما كتخرج عينك، مالك؟ خلينا في هاد الحلقة هادي، خلينا نصور. المهم راه كتعذبني في الموضوع. وريش. المهم جروف، بالرجولة الناس كاع ما كيعرفوك على حقيقتك انت ميكروب. ميكروب، وانت ميكروب هو من صاحبي، صاحبي جرى صاحبي، خلينا. خلينا نسالو معاك السلسلة وخلينا نمشي بحالاتي كمان صاحبي. يا المونتاج، شوف اخويا المونتاج، ها انت شوف اخويا، هو اللي كيعطل، ماشي انا اخويا، انا مليون. المهم انت اخويا نزيد نكمل لك وجهك، فهمتي؟ ما الناس اللي غادي دير face cam غادي، كيفاش نقول لك، غادي التفاعل غادي يطيح. انت اصلا ما عندكش تفاعل اصلا باش يطيح كحالتي. خوش، انت وجهك قويت. زوين، انت وجهك زوين، لكن وجهك زوين خاصك. لا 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 لا، المهم كيف ما قلتي خويا، راك خويا، فهمتي؟ راه كيفاش نقول لك، انت اخويا، فهمتي؟ التفاعل والله شهد لك، والله الرجولة انت اصلا ما عندكش تفاعل اصلا، الرجولة التفاعل ما عندك. لا لا، نعصبو نعصبو. قرب المايك، قرب التليفون المايك ديالك وعاد دوي معايا صاحبي. قلت لك انت، فهمتي؟ ما une fois تي face cam وجهك فهمتي؟ التفاعل يمشي، كنت اصلا ما عندكش تفاعل، والله ما عندك تفاعل اصلا، بنادم كاع ما كيحبك اصلا. انت عندك تفاعل صاحبي، جمالك صاحبي، تمرضنا اليوم. والله ما مو بعد انا بعدا quand même بقى الله بديت الحمد لله. انت باقي انت، فهمتي؟ بديتي من النهايه، انت اصلا ساليش قبل ما تبدا كحالتك. والحمد لله، الحمد لله، اما تبنى زهرة ولا شي زي بنادم. ايوا الشي ولينا في الحيط، ما بغاش معني على شي يوتيوبر معني عليه، ولكن ما تقولش ليا بنادم صحاب ليه انا واش كش معني عليا يا اخويا. لا لا لا، واحد سير. راك عارف على من داو. المهم ماشي موضوعنا، خلينا نكملوا بالرجوع. انت كنت عرفت تلبس بعدا في هاد ال game هادي كونتك بقى فيها يلاه 13، توليش كدوي. يلا بلي 16، واش انت صاحبي زهيت هذاك ال compte ديال ولا ديك ال compte اللي عندك ديال؟ كان ديالك ولكن شريته من عندك. باش بالفلوس الكوركي تلقى صاحبي. دابا ما صحاب لك عاطيه ليا ولا ما عرفتش شنو كتقول باش تعطيني compte، راه شريته من عندك وعطيتك compte في الفار وعطيتني هاد ال compte. لا ما تبقاش تكذب على الناس. زيد يلا، ايه. المهم نكملو. تو انا خويا بلاش بلاش، نوض نوض نوض، نشو نوض نوض. انا اللي وسختي الموك، وسختي الفوطاية، فهمتي شنو وليتي اخويا؟ واش موسخ؟ صاحبي مالك صاحبي، مالك حالتي صاحبي، مالك صاحبي، مالك تشاري. Oh my God. شاري من جوطية، شاري من جوطية، راجع مصر هو من صباح مصر صاحبي، شي شحال عندك في الجوطية. شوف عندك عندك. Oh my God. عندي ما تحسن صاحبي. شيل خاطرك معاك. لا، عندي في الدار اللي ساكنة فيها أنا، ساكنة فيها. ساكنة فيها، ها انت اخويا شوف شي راسك. لا بالله. مالك تعصبني اليوم تمام؟ انت مالك عربي؟ مالك شنقاط اخويا؟ خويا خرجي من دار. عربيتك. مستقبل، خرجي من دار. فك ديال 2 دراهم جابو من قاشر. والعروبي والعروبي، واش خويا اجي جريح بعدا في هذا موسخ احسن من هذا. خضر خضر ولا بنادم، عمرني ما شفت شي واحد هذاك التاريخ خضر تشوفو عندك تاعي. واخويا رجع هيك من فكرة في دارك موسخة ديال امك. سير اخويا، خويا انا اصلا فهمتي انت كندوي معاك دابا، انا اصلا من ورا كواليس اصلا هادشي كان، فهمتي؟ من كاع ما كتسمع اصلا شنقاطة، فهمتي؟ عربي. سير صاحبي، الناس كتحط لهم الفطور وتحط لهم صاحبي البصلة والحليب والماء صاحبي. ما كنضحكش معاك. كندوق لك، كندوق لك، كندوق لك. اسمعني اسمعني، بدون منافق، انت خاصك تبعد عليا. عليا صاحبي. انت. خاصك بعد مني وشي بالرجوله، باقي صغير عليه والله. خاصك خويا تمشي تقرا على بلاد. تي تي وغتعصبني، تمشي في حالك، شي دقيقة نمشي في حالك. دابا غتلقى راسك bloqué من الواتساب. صافي، اجي خلينا عندي دابا. هانتوما الدراري، مكانش يلا حنا خرجنا دابا نقلبو عليه. فين هو الكلب هذا؟ المهم الدراري غدا هانتو بحال الكلب. هانتي شو حاجة بحال الكلب. اجي اجي طلع، اجي دخل الدار، دخل. حاول ترى ندخل نكملو معاه ونعصبو. خاصو الدراري انسان عارف يتعصب فاش غادي يدخل الدار، كيما كتعصب الدراري. اسمعني هو بلايص. اجي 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 ريح، اجي ريح، اجي يا مول. اسمعني انت لا تفوت، انت كعكة، انت ما تعرفش تلعب، انت خاطرك شي حاجة سميتها سكسيتي. من الاحسن سير تعلم لك طيب مع امك حليوات وبرايوات، ونقول لك قداش قوتك. تحبني اختك، غنطلق واقع مع اختك. اسمعني خويا، انت كاع ما نجاوبك، فهمتي؟ تبقى صغير، وسير خويا تكبر في عقلك واجي تدوي معايا. انت اصلا فهمتي، انت بعيد عليك. ياك فتيها ياك وراك عصبتيني، ودابا غنبلوكيكم صافي وحدي عليا. صافي مقلب. اجي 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 خويا، هذا راه مقلب. اجي اجي. ولا صاحبي قول من الصباح خرجتيها مني عليها. صافي اسمح لي يا خويا، ولكن عندك ترجع ليا. ما تخرجش كتبو. يلا حايد الدراري، كيف عندكم فيديو نتلاقاو في فيديو جديد. ولا بغيتوني نجيب شي واحد الدراري، شي واحد اخر، ولا لا الدراري راه غادي ندير لكم الدراري، غادي ندير لكم. انت تعرف ال record. يلا الدراري ان شاء الله. طالق ال record، طالق طالق. مو الدراري، مو خويا دار لي مقلب وقال لي من الصباح. مو الدراري بعد اليوتيوب الدراري، وديروا abonner، خليو معكم abonner وتفرجوا في كاع الفيديوهات. دابا غيبدا يحكي لكم واحد. والسلام عليكم الدراري، peace. يلا الدراري ان شاء الله.